نقول لك رانا عندنا انصار ما يقدروش يصبروا، والفوا les titres، والفوا الانتصار الهول. دوك تجي اليوم تقول لهم باش راني حنكون فريق، ما يقدرش يصبروا عام عامين، وهادو des jeunes وان شاء الله فيهم خير، او كما يقدر يكون وليدي، وليدك انت، وليد هذا، فيهم خير ان شاء الله. احنا نتفائلوا خير ان شاء الله، وانما الفريق نحن نطلبوا ان شاء الله في الميركاتو كاش ما يدعمونا بربعه لاعبين ممتازين ان شاء الله يحفظوا الفريق، وان شاء الله نخرجوهم من القلتها ان شاء الله بربي ان شاء الله.